معنا الممثل القدير حزيم محمد الذي كان قد نشر صورة لبلاحة في المستشفى العسكري، وكان طمأننا على صحته، ولو أنه الآن ربما الخبر حزين ويتمثل في وفاته. سي حزيم، تعازينا الخالصة، عظم الله أجركم. تفضل مباشرة بدون سؤال، تفضل. أجرنا أجركم عند الله إن شاء الله. امين. أولا صحة فطوركم. الله يسلمك. وصحة كما يقولوا سحوركم، وبلاحة ربي يرحمه ويرحم أموات الجميع. وبلاحة صديق من بكري من بكري من بكري بزاف بزاف بزاف، ماشي زعما حنا نقولوا من صافي عامين ولا ثلاثة ولا أربعة. قريت معاه الكونسيرفاتوار، قرينا في رحبة، هو كان يدير المسرح وانا كنت ندير الموسيقى. كان يسكن معايا les années 80 في cité des Oliviers، لعب معايا بلا حدود. فايدة شنو نقول لك، انسان طيب، انسان غير يضحك ويلعب. النهار التالي اللي شفته مسكين صافي واحد 5 jours ولا 6 jours، باش نقول لك خويا انا راني نفوت كما يقولوا نفوت على روحي صدري عند l'hôpital تاع l'armée. انا ثاني ندير contrôle، سمحوا لي على الهضرة راني شوية زعما. تفضل تفضل براحتك سي حزيم، تفضل. راني ندير contrôle في l'hôpital militaire تاع وهران، درت contrôle. جا الطبيب تاعي قال لي على بالك بلي حاله هنايا؟ قلت له c'est pas vrai، est-ce que انا شفته بلي شفت في فيسبوك راه مريض، mais قلت له، قال لي راه هنا، قلت له est-ce que نجي نشوفه؟ قال لي bien sûr. طلعت انا والزوجة تاعي شفناه، وكان واحد الخمسة ولا ستة تاع الطبا كي جاو، التصاوير احنا وياه والضحك واللعب. مسكين الله يرحمه، مسكين الله يرحمه مسكين، والله العظيم والله غادنا بزاف، اقسم بالله. لا لا شوف ما بقى فيا والو، انا كي سمعت والله العظيم التليفون تاعي ما حبش، هم قاعد الناس راهي تعيط لي وانا ما امنتش. دروك التالية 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 عيط لي واحد ال journaliste قال لي غادي يدفنوا في سيك، بصح ما غادي يقاروا الولد، عنده ولد في سطيف باش يجي يستانس، ما نعرفش سيكون في سطيف، راه غادي يجي وغدوه ان شاء الله يدفنوه. قالوا بلي في سيك غادي يدفنوه، والله اعلم، وان شاء الله الا كنا من الحيين من الحيين ان شاء الله نروحوا. وسمحوا لي على كل حال. لا اسمح اسمح سي حزيم، أنا الذي أستسمحك لأني دخلتك في هذه اللحظة الصعبة، وأعرف بأنك متعب أيضا، أنت أيضا. وزيد عايش، وزيد كنت في الجزائر درت واحد l'émission في واحد القناة ونجيت صافي ما فطرت، والله العظيم لا فطرت في الزنقة في l'autoroute. غير دخلت قالوا لي ودي ها سكاين ها سكاين officiel، قالوا لي ماشي زعما ما فطرتش، انا نقول لك ما فطرتش، فطرت في الزنقة، كليت غير un morceau de pain avec un morceau de fromage وكلينا، جيت انا والمدام يعني زعما. طول نتمنى لك انت ايضا الصحة والعافية سيد حزيم، نتمنى ان شاء الله ربي يرحم. شكرا شكرا. نوال نوال دكتور ونوال كاع الجماعة اللي راهم معاك، سمحوا لي ما نشوف بني راني نتفرج. ما لا باس عليك يا محمد، لا باس عليك ان شاء الله. يحفظك، بارك الله فيك، والله غاضنا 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 بزاف بزاف. oui، وتهلا في روحك يا حزين. ربي يحفظك ربي يحفظك ربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله، صحة سحورك. ثاني الله يسلمك، انتم ثاني تهلوا في بعضكم بعض وان شاء الله بحول الله نكونوا يد في اليد ان شاء الله. يد واحدة ان شاء الله. يد واحدة، surtout حنا الفنانين رانا نروحوا غير بشوية. oui. انا نروحوا غير petit feu كما قال لك. oui. من هواري بوضو هذا زاد هذا وزاد هذا والتو راهم رايحين رايحين رايحين. oui. مانيش عارف كاع، ما نعرفش. ايوا والحمد لله، واحد يحمد ربي ويشكره. هذه هي. ربي يحمد ربي وشكره. Je vous remercie bien. يعطيك الصحة سي حزيم، شكرا شكرا لك ونتمنى لك الصحة، يعطيك الصحة، شكرا شكرا سي حزيم. صحة سحورك. لأنه حزيم كان.